كل الناس فاكرة إننا بنقضي يومنا نشرب قهوة بنرسم شجر وعصافير. الحقيقة إن الكلية دي ممكن تكون أكتر مكان بيكسر النفسية لو وقعت في طريق الأشخاص الخطأ. النهاردة هحكي لكم عن كواليس فنون جميلة من حيث السهر، مصاريف، دكاترة بيتعاملوا مع موهبتك كأنها عدو. التوبيك بتاع الموضوع ده مهم قوي، وبالذات الفيديو ده مهم للناس اللي كانت عايزة تدخل فنون جميلة أو اللي عايزة لحد النهاردة تدخل فنون جميلة يعرفوا الجانب المظلم من فنون جميلة، لأن مش كل حاجة شخبط شخابيط. آخر جزء في الفيديو هو أهم جزء في الفيديو. في الحقيقة أكيد إن الإبداع ممكن يطلع من قلم رصاص بس، يعني مش محتاج يكون عندك أدوات كتير أو تكلفة من الأدوات، ولكن بما إننا بنقول إن إحنا دي كلية فنية فبتحتاج إنك تشتري أدوات، والأدوات مصاريفها مش قليلة بالذات في الوقت الحالي، كمان مش من زمان. إيه، خشب، زنك، ستاند معدن، ستاند خشب، أقلام، أدوات، ماتيريال. الماتيريال هو الخامات اللي أنت بتستخدمها، والخامات دي في الحقيقة مكلفة جدا دلوقتي. الصح بيكون في بدائل بس ستيل مكلفة، لكن هل ده بيوقف الشخص إن هو يتعلم؟ أكيد لأ. أقدر أقول لكم قبل ما أدخل الكلية إن أنا متعلم الفن كله من خلال يوتيوب. يعني الموضوع ممكن يكون مكلف ماديا شوية، بس مش هو العقبة اللي هتقف في طريق الطالب. نيجي للجزء بتاع الدكاترة، والدكاترة هنا بيتقسموا نوعين. أول نوع وهو قلة، الدكتور اللي بيطبطب على موهبتك، والنوع التاني اللي بيقول لك أنا مريت بالذل ده فأنت لازم تمر بيه. النوع ده هو اللي بيقطع اللوحة، هو اللي بيقارنك بزمايلك 24 ساعة، أو اللي بيسخر من مجهود أنت تعبت فيه أسبوع قدام زمايلك. في جزء كده مهم محدش عامل له اعتبار أصلا، اللي هو الصحة النفسية بتاعة الطالب، لأن الفن المفروض يكون حرية مش رهبة من رأي أي دكتور. الفقرة اللي عليها الدور وهي الكم والكيف، وده بيجيبنا لجزء ضغط المشاريع وتداخل المشاريع في بعضها. في الجزء ده من ضغط وكمية المشاريع اللي الدكاترة بتنزلها ساعات على الطلبة، بنتكلم في حتة بقينا بنتكلم في الكم والكيف، الكواليتي فيس الكوانتيتي بقى. يعني انت تشوف بقى ايه، يا تهتم بالكم اللي الدكتور طالبه، يا اما تهتم بكم لوحة منهم وتعمل كيف اللي هو تعمل حاجة كويسة بس قليلة، وفي الحالتين هتنقص في الدرجات. انا مرة عليا دكاترة كانوا بيطلبوا بال50 وال60 سكتش A4 رسم سريع، وانت عندك مواد تانية مش لاحق تخلصها. السكتشات السريعة دي هي اسمها سكتشات سريعة، بس بجد اصل 50 و60 ده مش رقم قليل يعني الحقيقة. وانا كنت دايما من النوع اللي بسمع الكلام جدا ومسالم جدا في الكلية، وبسمع كلام فوق ما تتخيلوا. فالدكتورة قالت 50 يبقى 50، 60 يبقى 60. للاسف ما كنتش بهتم اصلا بالجودة بتاعت السكتشات، فكنت بيطلع مني شغل مقلوب نوعا ما في السكتشات السريعة، فكنت بقدم اللي اقدر عليه. ممكن اوصل للعدد 55 اللي هو حاجة بسيطة بس فرق. والدكتورة كانت مثلا اللي عامل 10 كويسين تديله الدرجة الأعلى، واللي عامل كمية وعامل جودة أقل تديله الدرجة اللي هو عموما. برضو موضوع الدرجات يعني برضو في أزمة كبيرة، برضو مش عايزين نتكلم فيه قوي، لأن الطالب اللي بيدخل بمستوى في الدرجات مش في مستوى الحقيقي بيفضل عليه لحد ما بيتخرج نوعا ما. يعني مثلا الطالب ده جاب 60 وهو في إعدادي فنون، لحد ما يوصل سنة 5 ممكن يجيب نفس ال60، مع إن مستوى اتطور من إعدادي 5 سنين. بقى طبيعي الإنسان يعني إيه، الإنسان طبيعي يتطور، فده ممكن الدكتور ما ياخدوش، لأن بالذات لو كمان دكاترة عارفين الشخص ده. والطالب اللي داخل شاطر واوريدي عارف هتبسط قوي في الكليه وهيرتاح، لاني هيكون مستواه بيتطور، مش بيتطور جامد قوي بس بيتطور، لان هو اوريدي شاطر وعارف هو بيعمل ايه، بس بياخد درجات اوريدي من هو في اول سنه بياخد درجات عاليه، فهو يوصل لاخر سنه بياخد درجات عاليه. فاصلا اكبر جزء محبط في ان انت اصلا ما بتاخدش درجات حسب تطور مستواك اساسا. يعني اظن يا جماعه، بس انا بجد بتكلم عن تجربتي، يعني حتى لو هي تجربه مش احسن حاجه بس تجربتي. المهم يعني بنسبة كبيرة ومن خلال تجربتي اللي بتكلم عنها، الطالب مش بيتقاس بتطوره، هو بيتقاس بزمايله. رغم كل السلبيات اللي قلتها في الفيديو، ولكن الكلية دي بتعلمك جلد وصبر مش طبيعي، مش هتلاقيه في اي مكان تاني. وانا هنا في الفيديو ده مش بقول لكم ما تدخلوش الكلية او بخوفكم منها، لان اللي انا عملته غيري يقدر يعمله، وفي ناس اشطر مني بمراحل، وده رأيي الشخصي وتجربتي الشخصية. تجربتك ممكن تكون افضل مني بكتير، بس عشان اكون ختمت الفيديو ده بحاجة مفيدة وهي الخلاصة بصراحة، عشان ترتاح في 5 سنين فنون جميلة لازم تفصل ما بين حاجتين: رأي دكتور محبط وبين قيمتك كفنان. بس عندكم اي استفسارات او اي اسئله عن فنون جميله، انا جاهز ان انا ارد عليكم. عندي ليكم سؤالين: هل من الافضل انكم تدخلوا فنون جميله ولا لا؟ وهل اللي ما دخلش فنون جميله مش فنان؟